ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد كندي، étudiant du centre universitaire كلميم. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ال matière d'économétrie I6. يلا غنبداو. اول حاجة في ال I5، الا كنتو عرفتوا شنو l'économétrie ديال I5 ولا régression simple. régression simple اللي كيكون فيه واحد ال variable endogène اللي حنا كنحاولوا نديرو l'explication ديالو par des variables exogènes. Par exemple, كيكون عندنا le modèle linéaire y égale bêta 0 plus bêta 1 x i plus epsilon. Epsilon i هي l'erreur de spécification. يعني وانا كندير le modèle ديالي ضروري كيكون عندي des erreurs، alors هو l'erreur de spécification. Donc انا الموديل كنبغي ندير l'explication ديالو، كنساعد واحد ال variable اللي هو exogène هو x i، وعندي variable endogène. Variable endogène هو y i. Par exemple، كيكون عندي واحد الموديل بحال croissance، كنبغي ندير l'explication ديالو، كنستعمل des variables اللي هما exogènes برا على le modèle، بالاستعانه bien مثلا بيتا 1 اللي هو ال coefficient directeur، يعني هو ال coefficient اللي كي impacter ليا انا هاد x i خلاص، زائد ال constante اللي هي بيتا 0. Alors في régression multiple غادي نستعد مجموعة من les variables exogènes. Par exemple، غيولي عندي y i مثلا y égale y t égale bêta 0 plus bêta 1 x 1 t plus bêta 2 x 2 t plus bêta 3 x 3 t plus epsilon plus حتى bêta k، يعني k paramètre كنستعمل bêta k x k t k t plus l'erreur de spécification. Alors هنا الا رديتو معايا البال، كتولي هنا في الاول كانت عندنا غير x i، هنا كتولي عندنا x 2 t x 3 t. Alors علاش هنا كنولي عندنا واحد ال programme ولا واحد ال matrice اللي كيكون فيها un ensemble des exogènes؟ مثلا كتولي هنا الا رديتو البال معايا، x العدد الاول كياخذ هو العدد ديال البارامتر فاش نضرب، مثلا بيتا 1 x 1 t، t هو العدد ديال مثلا ديال y. علاش؟ لان 2 ولا بيتا 2 ولا بي x 2 هو ال colonne 2 و t هي ligne فاش خدام. مثلا فاش غنجيو نبغيو نديرو la forme matricielle، كنلقاو عندنا y واحد اش كتساوي لنا؟ كتساوي لنا بيتا 0 plus bêta 1 x 1 1، ال colonne الاول، ligne الاول، plus bêta جوج x جوج t، ال colonne 2 الاول، ال ligne الاول، زائد بيتا 3 x 3 1 plus حتى bêta k x k x k واحد plus epsilon واحد. ابسيلون واحد حيتاش y واحد. مزيان، دابا غنشوفو كيفاش غنديرو la forme matricielle، يعني la forme matricielle ديال هذا. علاش كيكون عندي ensemble ديال les variables exogènes؟ باش نبقى ندير هاد الكتابة كتكون شوية exagérée. Alors شنو غندير؟ غنجي نوريكم بحال كنديرو la forme matricielle. La forme matricielle كتكون عندي بحال هكا. Alors كيفاش كتكون عندنا؟ كما قلنا كتكون عندنا y كتساوي مثلا بيتا واحد، bêta 0 plus bêta واحد x واحد t x واحد واحد plus bêta جوج x جوج t و بيتا جوج x جوج واحد زائد بيتا 3 x 3 واحد plus حتى bêta plus k bêta k x k t ولا k واحد عفوا زائد ابسيلون واحد. واخا غنجي هنا y واحد بالنسبة y جوج كتساوي لنا هي bêta 0 plus bêta واحد x واحد واحد. هنا خدام دابا في ال ligne، في ال colonne الاول، ligne 2، bêta 2 ها هي y كترمز ligne، زائد بيتا 2 x 2 x 2 2 زائد بيتا 3 x 3 2 plus تا bêta k x k 3 x k 2 plus epsilon 2. وهكا كنبقى غادي من y واحد حتى y n اللي غتكون عندي بيتا 0 زائد بيتا واحد x واحد n plus bêta جوج x جوج n plus bêta 3 x 3 n plus كنبقى غادي حتى ل bêta k x k n plus epsilon n، يعني l'erreur de spécification حتى ال n. واخا الا بديتو معايا البال، كتكون هاد الكتابة شوية exagérée وكتكون بحال كثيرة بزاف، كنحاول انا نكتب على واحد la forme اللي هي matricielle. واخا، donc شنو غندير؟ هاد الكتابة مابقاش غتولي خدام لي، غنولي ندير بحال هكا. غنوريكم الطريقة باش تبقى دير la forme matricielle. هاد la forme matricielle راه très importante، كتكون غالبا هي la question الاولى في l'examen. عندي y شنو كتساوي ليا؟ كتساوي ليا من y واحد. حتى ال y جوج حتى ال y n. واضح؟ Y كبيرة كتساوي لنا هاد ال matrice. هادي matrice colonne. عندي بيتا zéro شنو كتساوي؟ بيتا، عفوا، بيتا شنو كتساوي؟ من bêta zéro غادي حتى ال bêta k. هنا bêta zéro، bêta واحد حتى bêta k. وعندي l'erreur epsilon i ولا ايبسيلون كتساوي ليا من ايبسيلون واحد حتى epsilon n. وعندي la matrice des x، x كتساوي ليا واحد. انا غنشرح لكم علاش هاد واحد كتكون لنا واحد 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 حتى هنا حتى واحد. هنا كتكون عندنا x واحد واحد، x جوج، x جوج واحد، x trois واحد، حتى x k واحد. هنا كتكون عندي x واحد جوج، x جوج جوج، x ثلاثة جوج، حتى x k جوج. وهكذا كتبقى غادي لنا حتى ال x n واحد، x واحد n، هنا x جوج n، x trois n، وهنا كتبقى غادي حتى هنا x k n. واخا، normalement علاش كنديرو هاد الواحد هنايا؟ عندي بيتا، عندي هنا بيتا واحد هي اللي مضروبة في x واحد، بيتا واحد x واحد t. alors هاي من هنا كتبدا ليا بيتا واحد. هاد ال constante عندي bêta zéro اللي ما مضروب في والو، كيكون عندي constante لان عندي ال module كيتكتب على شكل bêta zéro plus bêta واحد x واحد t. الا رديتو معايا البال، هاد بيتا واحد كتكون مضروبة في x، alors bêta zéro ما مضروبة في والو، constante. داكشي علاش كتلقى هنا في هاد ال colonne هذا واحد واحد واحد. مزيان، غادي نجيو نشوفو ال dimension ديالها. هاد y فاش كتشوف، غالبا كتشوف ال dimension ما كتعرفش كيفاش دير détermination ديال ال dimension. عندي y كيفاش كتفاريي؟ كتلقى هنا y واحد، y جوج، ها y واحد هكا، ها ال ligne الاول، y جوج ال ligne الثاني، y ثلاثة ال ligne الثالث، y الثالث، y n، يعني ligne n. داكشي علاش كتجي كتلقى عندها n lignes، ولكن ال colonne عندها واحد ال colonne ما كتبدلش، كتلقى عندنا colonne واحد واحد. مزيان، غنجيو l'epsilon. epsilon نفس الشيء بحال y. علاش كتلقى ايبسيلون واحد، ايبسيلون جوج، epsilon n؟ يعني من ايبسيلون واحد، من ligne واحد حتى ligne n. donc كتلقى عندها حتى هي واحد n. هنا بيتا عندي k plus 1، k plus 1 واحد، يعني عندي k plus 1 واحد. بالنسبة la matrice كتباني ليا من هنايا حتى لهنا، من بيتا واحد، من x حتى x واحد حتى x k. alors شنو غيكون عندها les colonnes؟ غتولي عندها k plus 1. k هي كتبدا نحسب من واحد حتى k، ها هي k ligne، k colonne، k colonne، كنزيدو لها هاد واحد ديال ال constante. داكشي علاش كتلقاو عندنا هنا k plus 1. و bien sûr كتلقاو عندنا n lignes، لان ligne واحد جوج ثلاثة حتى ال n. هنا كتلقى ليا n. مزيان، دابا من هاد la forme هادي كنستنتجو ان هاد la forme matricielle، يعني y كبيرة شنو كتساوي لنا؟ بيتا كبيرة مضروبة في x كبيرة زائد ايبسيلون كبيره. donc هكا كيولي عندنا le module y كتساوي لنا bêta x plus epsilon. واخا، شوفوا معايا هنا شنو قلنا ال dimension ديالها. كيكون عندنا ال dimension ديالها هو n واحد. هنا ال dimension ديال بيتا هو k plus 1 واحد، وال dimension ديال x هو n k plus 1. وهنا عندنا ال dimension ديال epsilon، ال dimension ديالها هو n واحد. قرينا في الجبر ان الا كانت عندنا واحد la matrice A B، باش يكون هذا ال produit effectif خاص ضروري n n، هنا n، هنا n، ضروري خاص يكون le nombre des colonnes ديال la deuxième، ديال la première matrice يكون كيساوي le nombre des lignes ديال la deuxième matrice. اذا هنايا m خاصها تكون كتساوي n. الا جيتو تشوفوا معايا ان كنلقاو هنا في x، في بيتا، عندنا هنا ال nombre des lignes ديال les colonnes هو واحد، وفي matrice x عندنا ال nombre des lignes هو n، donc ماشي effectif. alors شنو كنديرو هنا؟ كنقلبوا les matrices بلاصتهم. كتولي كتجي كتلقى عندنا y كتساوي لنا، هنا نديرو، كتولي كتساوي لنا y كتساوي لنا x bêta plus epsilon. هذه هي la forme ديال la droite régression في ال forme multiple، في ال régression multiple. donc كما قلت لكم، علاش كتجي كتلقى بعض المرات تبقى خدام خدام حتى كتجي كتلقى الاستاذ انه قلب لك هاد البيطاله، ما كتعرفش شنو هو السبب. السبب هو ان ساهل، ان ال produit non effectif. كنقلب les matrices باش يولي عندنا هنا. الا قلبت les matrices غادي يولي لنا هذه k plus 1 غتجي لهنا، واحد غتجي لهنا. غادي الا قلبنا هاد جوج غتولي هاد k plus 1، k plus 1، ها هي غنديروها هنا، كتولي عندنا هنا k plus 1، k plus 1 واحد. هذه ديال ال matrice ديال بيتا. وهنا ال matrice غتلقى ديال x، غتلقى لنا هنايا هي n k plus 1. وكتشوفوا معايا ان k plus 1 k plus 1، alors غيولي عندي الحق ندير هذا ال produit. مزيان، دابا غنشوفوا كيفاش نديرو l'estimation ديال هاد البارامتر. علاش؟ لان انا normalement هاد x هذا c'est une variable exogène، يعني واحد la donnée اللي هو معطي ليا عندي، كيبقى ليا هاد بيتا لانه هو اللي كيحدد ليا كيفاش غندير l'explication ديال الموديل. ها حنا غادي نشوف كيفاش نديرو l'estimation ديالو. حنا شنو قلنا؟ انني انا ديما la droite اش كيساوي لنا؟ La droite كيساوي ليا y كتساوي ليا x bêta plus l'erreur de spécification. مزيان، انا فاش غنبغي نجبد الموديل خصني ضروري تكون عندي هادي، alors كنحاول ندير l'estimation ديالها. donc بالتالي غتولي عندي هادي، شنو غتولي عندي؟ غتولي y كتساوي ليا x bêta estimé plus هاد l'erreur de spécification. ما بقاش غيولي عندي erreur de spécification، خصكم تفرقوا بين، غيولي عندي l'écart ما بين les observations و les estimés، les variables estimées، les paramètres estimés، وما بين les paramètres observés. alors كيف هكا كيكون عندنا هو هذا، donc خصكم تفرقوا بين هذا. donc غيولي اذا هاد bêta x bêta estimée اش كتساوي؟ هي y estimée. مزيان، donc غتولي y كبيرة كتساوي y كبيرة estimée زائد l'écart. واخا، donc انا هاد بيتا شنو كيحددها لي؟ كتحددها لي هاد بيتا، هاد y كيحدد لي هاد bêta. alors الا كان هاد بيتا اللي درت l'estimation ديالو مزيان، يعني ان bêta estimée presque tend vers bêta، يعني bêta estimée كتساوي بيتا تقريبا، كتساويها، هذا غيكون كيساوي هذا. donc هذا الموديل لان bêta estimée tend vers bêta، alors هاد بيتا غتساوي هادي، donc هذا الموديل هذا غيساوي هذا. alors هادي تقريبا ما غيكونش نفس الشيء. الا كانت bêta estimée كتساوي bêta، donc هادي غتساوي هادي، alors هاد l'erreur غيكون zéro. مزيان، انا الهدف ديالي انه هو minimiser هاد l'erreur هذا، لان باش ما كيصغر l'erreur باش ما كتكبر هادي، وباش ما كتكبر هادي كتولي تساوي هادي. donc الا وصلنا ولا l'erreur كيساوي zéro، غتولي هادي كتساوي هادي. مزيان، donc كيفاش انا غندير minimisation ديال l'erreur؟ كندير بحال هكا، كتولي e كتساوي y moins y estimée. هذه هي العلاقه. مزيان، في ال cinq كنا قرينا ال mean des erreurs au carré خصو يساوي ليا ال dérivée ديال ال mean ديال les erreurs خصو يساوي zéro. علاش ال mean ديال ال dérivée؟ خصني اصغر erreur ممكن يكون au carré كنرجعو، لان ممكن هاد الفرق هذا ما عرفتش يكون positif ولا négatif. علاش؟ لان تقدر تكون هذه صغار، تكون هذه صغار، لان فاش كندير l'estimation des paramètres، la droite ممكن نلقى ال droite estimée فوق، ممكن نلقاها لتحت. داكشي علاش كنلقى aussi كندير la somme في ال cinq، لان عندي واحد la droite طويله، donc la somme des erreurs ولا la somme des résidus خصو يكون كيساوي ليا ال mean، ال dérivée ديال la somme des erreurs خصو يكون كيساوي ليا zéro. علاش ال dérivée؟ حيتاش الا كانت عندي هذه constante، ال constante، ال dérivée ديال واحد la constante راه كيساوي bien sûr zéro. alors دابا في 6 غنحيدو هاد، ما بقاش غتولي عندنا la somme، donc غيولي عندنا ال mean ديال les erreurs، ال dérivée ديال ال mean des erreurs égale zéro. alors الا شفتو معايا شنو قلنا؟ عندي اش كتساوي لنا؟ هي من E واحد حتى E n au carré، هي مضروبة من E واحد حتى E n. الا رديتو معايا البال، هاد ال produit non effectué. علاش؟ هنا عندنا n واحد وهنا عندي n واحد، donc هاد ال produit non effectué. اشنو غندير؟ من هنا كتلقى ديك الكتابه ان ال dérivée ديال E carré اش كيساوي لنا؟ هو ال dérivée ديال E prime. دابا هنا غنجيو لحاله اخرى، قلت لكم في ال produit non effectué عندي واحد la matrice نفسها، بغيت ندير لها واحد la matrice، بغيت نضربها في نفسها، كنلقى ان ال produit non effectué. علاش؟ حيت la matrice راه ماشي matrice carrée، لان ال matrice carrée هي اللي ما غيكونش عندي مشكل انني نضرب A في B ولا B في A الا كان matrice carrée، ولكن الا كانوا non carrées، alors هنا كما عندي matrice colonne في matrice colonne راه non effectué. اشنو كندير؟ كنشد la matrice الاولى كنديرها transposée والثانية كنخليها كما هي. الا درت هذه transposée شنو غتولي ليا؟ غتولي من E واحد حتى ل E n، وهنا من E واحد حتى ل E n. alors غيولي هاد ال produit هذا غتولي عندي واحد n وهنا n واحد، alors غيولي هنا هذا n كتساوي n، donc غيولي عندي produit effectué. مزيان، اشنو كنا؟ donc الا استنتجنا من هذه، باش نوريكم مزيان نوضح لكم، الا استنتجنا من ان قلنا عندي E prime E اش كتساوي لنا؟ وشنو كتساوي لنا؟ عندي E كتساوي لنا y moins y estimée avec y estimée كتساوي ليا x bêta estimée. واضح؟ donc غادي نشدو هادي، donc غادي تولي هادي شنو غتولي؟ غتولي E كتساوي ليا y moins x bêta estimée. واضح؟ donc مزيان، غادي نجيو من هاد العلاقة اشنو قلنا؟ غتولي لنا E prime E هادي، donc E prime E، E prime E شنو غتولي لنا؟ هي E prime E اش كتساوي لنا؟ E كتساوي لنا هي y moins x bêta estimée. donc حتى هادي غندير لها prime، لان E prime ها هي E prime. وغنضربو في نفسها y moins x bêta estimée نحيد transposée. Donc ها هي هذه الكتابة هي هذه. اول حاجة غنجبد la forme، عاد من بعد ديك الساعة ندير ال dérivée باش نلقى بيتا. الا درت ال dérivée، اول حاجة هنا matrice، الا دخلت عليها transposée هنا غادي ندخل transposée هنا ما نضرب والو، donc ما غيكونش عندي المشكل. فين غيكون عندي المشكل؟ هنا. الا دخلت هاد transposée على هاد bêta و x، هاد ال produit غيرجع ليا produit non effectué. علاش؟ لان في الاول غترجع ليا بحال كانت عندي bêta x. Alors انا شنو غندير فاش غندخل transposée؟ كنقلبهم. كيفاش غتولي عندي؟ تولي y transposée moins bêta estimée transposée x transposée. دابا غيولي عندي produit effectué عامل لي y moins x bêta estimée. واضح؟ دابا غندير النشر عادي اللي غادي يولي عندي. شنو غتولي عندي؟ غتولي y estimée، y estimée في y moins y estimée x bêta moins bêta estimée prime x prime y. مزيان، زائد ال moins مع ال moins، زائد bêta estimée prime x prime x bêta estimée. الا لاحظتوا معايا، هنا عندي y prime x bêta، bêta estimée prime x prime y. اشنو غندير؟ يكفي انني ندخل عليهم transposée. الا دخلت عليهم transposée غيتقلبوا من بلاصه. كيفاش غتولي؟ غتولي تساوي y estimée y moins، كندخلو غير على هذه وحده y. الا دخلت عليهم transposée شنو كاين؟ شنو عندي؟ estimée كترجع هكا، كتولي estimée x estimée. ردوا معايا البال، هنا كاين كيقول لك كتبقى x الوسط، راه واخا كتبقى الوسط راه هي قلبات بلاصة مع bêta، donc غادي تخليها هنا. غتولي transposée على transposée كترجع ليا la matrice كما كانت. Donc ها هي زائد، غتولي ليا bêta estimée prime x prime y زائد bêta estimée x prime x bêta. واضح؟ مزيان، غنجيو نكملو الفوق هنا. Donc شنو غتولي؟ الا رديتو البال، هنا ولات bêta estimée x prime، bêta estimée prime x prime y زائد bêta estimée prime x prime y. Donc هنا شنو تولي عندها؟ تولي تساوي e prime e، غتساوي هي y prime y ناقص 2 bêta estimée prime x prime y. وهنايا الا رديتو معايا البال، هنا عندي bêta estimée prime في bêta estimée. اشنو قلنا؟ e prime e اش كتساوي لنا؟ هي e au carré. Donc bêta estimée prime مضروبة في bêta estimée اش كتساوي لنا؟ هي bêta estimée au carré. هذه قاعده. مزيان، donc غادي نجيو نطبقوا هنا. هذه غندير عندي bêta estimée هنا، bêta اش غتولي ليا هنا؟ زائد bêta estimée au carré prime bêta au carré x x prime x x prime x. Donc شنو غتولي؟ e prime e غتولي تساوي y prime y moins deux bêta estimée prime x prime y زائد bêta estimée au carré x prime x. وهذه هي la forme ديال e prime e. غادي نوقفوا هنا ان شاء الله. الفيديو الجاي غادي نوريكم كيفاش غنديروا ال dérivée ديال هذا ال méthode باش نحصلوا على bêta estimée. Alors حتى الفيديو الجاي، السلام عليكم.